وين سنوية اجازه؟ هاي السيارة ما بيها لوحات، مسجله ما مسجله؟ مسجله، بس اللوحات وش اسمه طالعين بالبيت. سنوية وين؟ بالبيت. بالبيت؟ إيه. سنوية بالبيت، واللوحات؟ اللوحات همين نفس الشيء. هم بالبيت؟ نفس الحال. يعني انتم السنوية تاخذوها من المرور واللوحات تسووا لها شرشوبه تخليها بالبيت؟ ايش تسوي بالبيت؟ اخي غير اللوحات تثبت على السيارة. صح. السنوية اطالب، انا رجل ما هسه اطالبك بالسنويه. صحيح. انا اقول لك هاي السيارة اصلا ما مسجله، ما نفيس. زين شنو هاي الجامه المظلله، مظلل الجامه؟ ليش؟ هسه لا تقول الدنيا صيف، لا تقول حار، صح. لا يعني ما يصير. صح. يا اخي. صحيح. وين اجازتك؟ موجود. هم بالبيت؟ ما شايل كل شيء. كل شيء ما شايل. شيء ما شايل. لا شلون طالع انت؟ ما رايح. هسه اذا انا احزك واغرمك احد يقول لي ليش؟ لا. لا حقك. اجازه، حقك. لا سنوية، لا لوحات، ومظلل الجامع، يعني بعد شو اسوي؟ حزام ما شاد، شو اسوي لك بعد انا؟ حقك. ما يصير يا اخي، ما يصير يا عيني. انت من هالداقوق؟ صح، نعم. يعني انت يوميها المخالفة شو قلت؟ ما يصير. يعني تطلع بدون لوحات وبدون سنوية؟ لان ما رايح مكان بعيد، نفس داخل. هسه انت مو بالشارع. لا صحيح. وين؟ دز لي واحد خليه يصعد وياه للحجر.